السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم واحد الكاطو صحي 100%، اللي جاب واحد 4 المليون ديال المشاهدات على اليوتيوب. طبعا انا خديته من عند واحد القناه فرنسيه وحبيت انني نجربه عندي في الدار ونشاركه معكم. هاد الكاطو هذا انا جربته كما كتشوفوا، طلع فريمون من الدقه الاولى، من التجربه الاولى طلع كاطو بنين لذيذ مويلو، يعني رطب، كيذوب في الفم. دونك جربوه وما غاديش تندموا. غادي يكون اليوم ان شاء الله الفيديو في مشاركه مع الاخت ديالي حفيظه، اللي هي تبارك الله عليها، يعني عندها مع هادشي ديال لاباتيس. نخليكم مع اختي حفيظه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس وعلى بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نوجد لكم واحد الكاطو، سي ان كاطو الشوكولا. ان شاء الله غادي يعجبكم، صحي 100%، بمواد كلها طبيعيه كوم دابيتود. الكاطو ديالنا اليوم ما غادي يكون فيه لا سكر لا زبده وما كيكونش حتى الدقيق، سكيفي سي فريمون ما كاينش بزاف نتاع لي كالوري، و ان شاء الله غادي يكون صحي 100%. ورطيطي غادي يجيكم فريمون غزال كيذوب في الفم. جربوه، غادي يبانوا لكم شويه لي زانغريديون بيزار مي كنضمن لكم انها ان شاء الله غادي تكون غزاله. الو بالنسبه للمقادير غنحتاجو ان شاء الله 80 غرام تاع العسل، 30 غرام تاع هذاك لا بودغ نتاع اللوز، دقيق اللوز، وغادي نحتاجو 20 غرام تاع لا بودغ نتاع الشوكولا نتاع الكاكاو ياك. الو غادي نحتاجو 4 تاع البيضات، 200 غرام تاع لا كورجيت. هاد الكورجيت هادي هي في الحقيقه اللي غادي تعطي لينا داك، اللي غادي تنفخ لينا داك الكاطو، غادي ترجعو رطيطيب، لان هي اللي غادي تعوض لينا الزبده. وهنايا حطيت 300 غرام تاع الشوكولا. انا غادي نحتاج 200 غرام للكاطو و100 غرام بالنسبه للتزيين. فاش غادي يسالي الكاطو غادي نخوي عليه ان شاء الله واحد 100 غرام تاع الشوكولا. الوغ هادو هما المقادير بصح تحتاجوا واحد الحكاكه، باسكو غادي نغابيو هذيك القيله عندكم الربو حتى هو مزيان، ولكن انا جو بريفير نديرها في الحكاكه. وبيان سور غادي نحتاجوا واحد المول نتاع الحلوى. انا درت فيه البابي بارشومان باش ما تلصقش، مي نورمالمون هادي راه ما غاديش تلصق لكم ان شاء الله. يلا دابا ان شاء الله غادي ندوزو لتحضير المقادير. هذا راه الفران اللي كيصوني راه سخنا على 380 درجه، دونك راه ديجا دابا سخون وموجود، وان شاء الله غادي ندوزو دابا باش نحضروا الكاطو ديالنا. الوغ بالنسبه للمرحله الاولى ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نذوبوا الشوكولا. غادي نديروه في بان ماري. انا اختاريت نديرو في بان ماري، الا بغيتو ديروه في الميكرو اوند تقريبا 1 مينوت با بليس. دونك ها هو ان شاء الله غادي نخلوه هنايا، وغادي نخليه شويه على نار هادئه. الوغ بالنسبه للمرحله الثانيه غادي نشدو ان شاء الله لا كورجيت نتاعنا، غادي نحيدو بنا القشره، غادي نحيدو بنا كاع القشره، وغادي نحتاجو اونيكمون 200 غرام نتاع لا كورجيت. الوغ دابا نتوما تشوفوا هنا راه ديك لا كورجيت حنا ولا غابي، دونك راه دابا موجوده. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نبداو في البريباراسيون تاع الكاطو ديالنا. دونك اول حاجه غادي نديروها اننا غادي نعزلو صفر البيض. دونك حنا غادي نعزلوه بحال هكا. الوغ غادي نزيدو دابا ان شاء الله العسل غادي نزيدو على البيض هذا. هو في الحقيقه هذا الكاطو راه ما فيهش السكر، درنا فيه العسل، ولكن راه زعما ما تخافوش منه زعما، ولكن راه سي سور ان حنا الشوكولات اللي استعملنا الشوكولات 70% تاع الكاكاو، كيفي شويه حار، يعني ما فيش بزاف الشوكولات. هذا الكاكاو بغيت ندوزو شويه من هنايا باش ما يخليش ليا هذوك لي بتي تفكم سي. ناخذ واحد المعلقه يكون اذا كان بحال هكا تاميزي سيميو يكون ساهل في الخدمه، معليش يدير لنا داك لي بتي غريمو في الكاطو ديالنا. هاك فوالا. الوغ غادي نخلطوا هاد العناصر كلهم بحال هكا.
غادي نزيدو شويه نتاع الماء نتاع هاد لا كورجيت هادي، شفتو كترخي واحد شويه نتاع الماء، نزيدو باش نقدروا فوالا زيدينا فوالا. غادي نعاود نخلطو بحال هكا. ما تخاف زعما فرانشمون راه سي ان بون غاتو غادي يعجبكم. ما فرانشمون بغيتكم تجربوه ان شاء الله وتقولوا التعليقات ديالكم. دونك دابا حنايا فريمون دابا هما العناصر كلهم متجاوبين مع بعضياتهم. دابا غادي نزيد العنصر السحري نتاعنا اللي قلنا انا هو اللي غادي يعطي ديك الرطوبيه للكاطو. غادي نزيدو دونك حنا زدنا لا كورجيت، غادي نحركو مزيان. حتى بالنسبه للوليدات اللي كيعجبهم الكاطو سي بيان، راه فريمون صحي، تقدروا الكورجيت لي فريمون بيان بور لا سونتي. دونك مزيانه لينا حنا اللي ما بغيناش ناكلو الكها، مزيانه للوليدات سورتو. انا بحال كنعرف الوليدات اللي ما كيبغوش ياكلوا باغ اكزومبل الخضره، كندير مامون كيزيدوا لهم الخضره بحال لا كاروت في لي موفان، اولا باغ اكزومبل في لي صوص طوماط وداكشي ديال لي بات كيزيدوا الكورجيت، يزيدوا الفلفله لي كاروت غادي. دونك فوالا ها هو الخليط نتاعنا الحمد لله مزيان زويون. غادي نخليوه دو كوتي وغنديدوز ان شاء الله باش نضرب بيض البيض، لاننا غادي نحتاجو بيض البيض. دونك هنايا حيدنا الصوت لانه كاين شويه ديال الصداع. كنعتذروا على البروي شويه اللي كتجر حافظه سميتهم ريزيستونسيل. دونك فوالا كما كتشوفوا هنايا كيطربت داك البيض كيطلع بحال العناج. غادي تستمر في هذه العمليه ان شاء الله حتى تكمل. تقدروا انكم تزيدوا لي واحد شويه ديال الاكستري فاني، انا ما عنديش في الحقيقه دونك ما درتوش، مي نتوما ممكن تضيفوه الى عندكم، او ايضا سكر فاني. الوغ هانتوما حبيباتي شفتوا دابا الشوكولا ها هو راه داب باماري. دونك غادي نزيدو واحد لا كونتيتي هنا تقريبا 200 غرام. كما قلت لكم غنخلي واحد 100 غرام باش نزوق بها الكاطو في الاخر. وهنا عندنا البيض اللي طلعنا اونيج ياك درنا بحال ما هكا. علاش طلعنا البيض؟ لان هذا الكاطو ما فيش هذيك لا لوفير شيميك، دونك ما كاينش شي حاجه اللي غادي تطلعوا لينا. دونك انا غادي ندير هنا درت تقريبا 200 غرام تاع الشوكولا هنايا. غادي نخلطو مزيان مع هاد العناصر الاولين بحال هكا. ذوبناه في الماء كان شويه سخون، دونك خليته تيبرد شويه باش ما يطيبش ليا هذاك البيض. دونك هنا غادي نزيدو بيض البيض نتاعنا، غادي نحركو بشويه. كيف ما كتشوفوا دابا انا غادي نكمل المونتاج ديال الفيديو، وحيدنا الصوت لان البيبي كان كيبكي وكان ضروري انها تديه تعطي ياكل باش ينعس. دونك فوالا كتستمر في التحريك حتى كينسجم داك الخليط، يعني داك بياض البيض مع العناصر الاخرى اللي في الاول، ثم كتخوي الكاطو ديالنا في المول. الاشاره فقط المول اللي استعملت انا هنا كبير شي شويه باغابوغ المقادير اللي درنا، يعني نتوما ممكن انكم ديروا ان مول بلي بتي يعني صغير باش يجيكم السمك ديال الكاطو يعني كبير شي شويه، لان على حسب السمك اللي انا جاني كان سمك قليل، ولكن فقط لان المول كان كبير باغابوغ المقادير اللي استعملنا في الكاطو. دونك فوالا كنا حركنا شي شويه بالفورشيطه وضربنا به شي شويه، عاد حطينا في الفران كما قلنا بوغ 380 فahrenheit 180 درجه سلسيوس.
من بعد كنخرجو كنخليوه يبرد، وحتى كيبرد كنخويو عليه هذاك لو شوكولا فوندي اللي بقى لينا، وكنقدموه بالصحه والراحه. دونك كما قلت لكم الكاطو طلع زوين هشيش صحي 100%. ما تخافوش منه، يعني الا كليتوه ما فيش بزاف تاع لي كالوري. اذا وصلنا للنهايه ديال الفيديو، كنتمنى انه يكون عجبكم وانكم ان شاء الله تجربوه في المنازل ديالكم. ايضا بغيناكم تعطيونا الراي ديالكم في التعاليق، وايضا الاسئله ديالكم اذا كان عندكم شي استفسارات. كنشكركم بزاف، يعني بالنسبه للناس اللي هما ديجا مشتركين معايا في القناه كما العاده، وكان ايضا كنرحب بالناس الجدد اللي غادي يشتركوا معايا. مرحبا بكم. ايضا نتمنى انكم تعملوا لي لايك الى عجبكم الفيديو. تهلاو في ريوسكم. شكرا بزاف والسلام عليكم.